وظيفة صناعة أفلام التطريز بالسكوين. أولاً دليل وظيفة السكوين. باستخدام وظيفة السكوين في البرنامج بإمكانك وضع قطع سكوين بمواصفات مختلفة حسب رغبتك على أساس الغرز اليدوية، وتعيين مواصفة السكوين ليتم وضعها في نفس الوقت أثناء نقطة الإدخال، مما يسهل صناعة السكوين غير المنتظم. ثانياً وظيفة التعبئة الأوتوماتيكية للسكوين. باستخدام وظيفة التشغيل الآلي للسكوين يمكنك وضع قطع السكوين ذات القواعد الثابتة على منحنى معين، ويمكن ضبط مواصفات السكوين ونمط الخط الثابت وكثافة السكوين، وسيتم إنشاء البرنامج تلقائياً وفقاً لمخطط الإدخال للسكوين. وظيفة الرش والحشو للسكوين. باستخدام وظيفة تحرير السكوين يمكنك تحويل شكل واحد من السكوين إلى أشكال أخرى، أو قم بالتغيير إلى سلسلة من المواصفات الخاصة بالسكوين وفقاً لقواعد معينة، مما يؤدي إلى ظهور تأثيرات معقدة للسكوين. وظيفة نسيج السكوين. باستخدام وظيفة نسيج السكوين يمكن تعيين رموز مختلفة للسكوين وفقاً لمخطط خريطة المتجه المرسومة، بحيث يتطابق نمط السكوين مع خريطة المتجه. عمل رسومات السكوين ذات الاتجاهين. يمكنك تصميم رسومات التصميم بالسكوين ذات الاتجاهين بسهولة كبيرة. رابعاً وظيفة الخرز. يمكن للبرنامج التعرف على حبة الخرز تلقائياً والتعامل معه بطريقة ذكية لفهم حجم الخرز المراد تثبيته وتحديد سماكته، لأن الخرز الزجاجي يوضع بشكل عام على القماش ووضعه يختلف عن الخرز اليدوي، كما أنه بالإمكان عرض موضع الخرز بشكل صحيح عن طريق ضبط ارتفاعه.